Bonjour، واش راكم؟ ان شاء الله يا ربي تكونوا بخير. عاودت وليت لكم ب nouvelle vidéo تاع الامثال العاصميه الشعبيه، الامثال الجزائريه. راح نديرو une partie 3. Bon، قبل ما نبداو نقول لكم s'il vous plaît، si vous n'êtes pas abonné في la chaîne وحبيتو تابونيو، ابونيو. الا عجبتكم la vidéo، لايكيوها وبارطاجيوها في les réseaux sociaux. Donc voilà et merci beaucoup. نبداو la vidéo تاعنا، نبداو الامثال تاعنا. المثل الاول واش يقول لك؟ يقول لك يد وحده ما تصفق. هذا المثل كامل نعرفوه، يد وحده ما تصفق. مثل اخر يقول لك العود اللي تحقره هو اللي يعميك. هاد المثال كامل نعرفوهم ونستعملوهم بزاف. مثل اخر يقول لك المكسي بشي الناس يسمى عريان. مثل اخر يقول لك وصل الموس للعظم، معناتها خلاص الانسان وصل la limite، وصل الموس للعظم. مثل اخر يقول لك عاش ما كسب مات ما خلا. هاد المثال كامل نستعملوهم بزاف. كاين مثل اخر واحد اخر يقول لك نسي الكذاب وسقسيه. هاد المثل شباب parce que الناس اللي تكذب تنسى généralement، donc انت كي ما تكونش sûr تنسيه وتعاود تسقسيه la même question، يعطي لك la bonne réponse. قال لك نسي الكذاب وسقسيه. مثل اخر يقول لك ندير حاجتي بيدي ولا نقول للكلب سيدي. ندير حاجتي بيدي ولا نقول للكلب سيدي، معناتها ندير حاجتي بيدي وما نحللش الناس باش ديرها لي. مثل اخر واش يقول لك؟ اللي قرصو الحنش يخاف من الحبيله. هذا المثل باين، زعما انسان اللي جرب حاجة ويعرفها يولي يخاف من حاجة اللي قل منها. Je sais pas كيفاه نكسبليكا لكم، هذه حاجة باينه. اللي قرصوا الحنش يولي يخاف من الحبيله، يولي يخاف من كلش، خلاص يولي presque كيما نقولوا traumatisé، انسان يولي يخاف من كلش. قال لك تحاماو الكلاب على رجلين الطلاب. هذه كي يتحاماو الناس على واحد، يقول لك تحاماو الكلاب على رجلين الطلاب. مثل الاخر يقول لك شوف اللي في يدك ما تشوفش اللي في يد الغير. هذا تاني تمثل باين. مثل الاخر واش يقول لك؟ واحد في الجيب خير من 10 في الغيب. يعني حاجة اللي في يدك وحاكمتها بيدك خير من حاجة اللي راهي في الغيب ما راهيش في يدك. وكاين مثل الاخر يقول لك واش يقول الميت في يد غسالو. وكاين الناس اللي يقول لك واش يقول العبد في يد مولاه، معناتها ما عندوش ما يقول، ما عنده ما يقول، ما يقدر يقول. خلاص كي يكون الانسان محكوم، كيما نقولوا نستعملوه كي يكون الانسان محكوم من حاجة، محكوم وما يقدر يدير والو، ما عنده حتى حاجة يقدر يديرها باش يسلك روحه، غير il accepte، il cède كيما نقولوا. يقول لك واش يدير الميت في يد غسالو، معناتها خلاص ما عندي ما يدار، ça y est تحكمت، محكوم من اليد اللي توجعني. هذه هي. مثل الاخر واش يقول لك؟ اللي حفر حفره لخوه يطيح فيها. مثل اخر، وهذا مثل الشباب، يقول لك الخبز والماء والراس في السماء. معناتها عزة النفس الانسان تكون عنده، ناكل الخبز والماء وراسي مرفوع وما نطيحش به. مثل اخر شباب تاني تيقول لك بوس الكلب من فمو حتى تقضي حاجتك منه. يعني بوس الكلب من فمو حتى تقضي حاجتك منه، حتى تاخذ صلاحك منه. معناتها انسان ما تكونش تحب وما يكونش مليح وما يكونش زعما حاسنو ومشي معاه بلاتي هي احسن حتى تقضي صلاحك منه. هذه هي. Donc voilà، هادو هما الامثال تاع اليوم. ان شاء الله يا ربي يكونوا عجبوكم. مازال عندي بزاف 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 امثال، mais pour le moment je pense هذا واش نديرو. ولا عجبوكم نقول لكم بارطاجيو la vidéo ولايكيوها وابونيو في la chaîne باش ندير لكم d'autres vidéos. وان شاء الله نعاودو نولوا les recettes تاع la cuisine، les vidéos تاع la cuisine، mais ماشي maintenant parce qu'en ce moment راني vraiment occupée، ما نقدرش ندير des recettes de cuisine. ما بقى لي غير نقول لكم بقاو على خير وتهلاو في رواحتكم. سلام.